السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ايه اكيد مستحق خويا، الحمد لله c'était une année très difficile، اما الحمد لله tous les joueurs، les dirigeants، كل كنا قد المستوى، والحمد لله ربي البطولة روحنا بها. اي c'est sûr، النجم الساحلي اللي ديما يلعب على الالقاب، الحمد لله من اول ماتش انا جيت pendant la période d'hiver، اما الحمد لله ربي كنا confiance على رواحنا والحمد لله. ايه c'est sûr، le coach فوزي، c'est pas moi qui va parler de lui، معناتها c'est l'entraîneur parfait pour moi et je pense grâce à Najm Essahli je me suis relancé très bien. بطولة قنطاوي. C'est sûr, c'est à nous de bien se préparer, de faire une grosse préparation. وبقدرة ربي on va faire le maximum pour aller le plus loin possible. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.